كل دولة تمتلك شعب، والشعب نوعين. النوع الأول اللي هو الشعب العادي اللي هم المواطنين العاديين. النوع الثاني هو الشعب البروماكس اللي هم الطبقة المرموقة بالمجتمع، أمراء، ملوك، سياسيين، مسؤولين. الشعب العادي يمتلك جواز سفر عادي اللي يقدرون يدخلون به العدد من الدول حسب قوة جواز سفر بلادهم. النوع البروماكس يمتلكون الجواز الدبلوماسي. هذا الجواز يتيح للمستخدمين الدخول لعدد من الدول أكثر من الجواز العادي، كونهم شخصيات سياسية حكومية، زائد ينطيهم حصانة دبلوماسية من الاعتقال لأنهم شخصيات سياسية بارزة بالمجتمع. احتل الجواز الدبلوماسي العراقي المرتبة 104 من أصل 223 جواز، وبهيجي فإن المواطن اللي عنده الجواز الدبلوماسي العراقي يقدر يدخل ل 42 دولة حول العالم، بينما حامل الجواز العادي يقدر يدخل 27 دولة فقط. وزارة الداخلية العراقية تقول اكو قرابة 4200 جواز دبلوماسي تم اصدارها خلال عام واحد فقط. زين اوكي، وين المشكلة؟ المشكلة انه الامم المتحدة تنص او تلزم الدول الاعضاء اللي عندها انه تصدر 1000 جواز دبلوماسي لكل 100 مليون مواطن من سكان الدولة. يعني تخيل اليابان عدد سكانها 125 مليون نسمة اصدرت 1000 جواز دبلوماسي فقط خلال عام واحد، بينما العراق يمتلك 40 مليون نسمة تم إصدار 4200 جواز دبلوماسي خلال عام واحد فقط. اكو تقرير امريكي يقول من المحتمل انه تبدي الدول عدم الاعتراف بالجواز الدبلوماسي نفسه الخاص بالعراق، لان جاي منح الى فنانات وعارضات ازياء واقارب مسؤولين وابناء مسؤولين وناس ما عندهم اي صفة دبلوماسية بالبلد ولا صفة رسمية لحمل هذا الجواز.